طيب ركز معي، عندنا 6 كلمات مهمة مشتقة من الكلمة عجوز أو قديم. كلمة عجوز أو قديم تمام تعني old 3 حروف فقط. نفس المقطع هذا تمام متكرر معنا، لو نضيف أمامه فقط حرف واحد، حرف السي، تمام، صارت الكلمة cold وتعني بارد. طيب نفس الفكرة لو نضيف أمام المقطع old حرف الجيم، تمام، صارت gold وتعني ذهب. طيب نفس الفكرة لو نضيف حرف الاتش صارت hold وتعني يمسك، تمام. نفس الفكرة لو نضيف حرف الاف تصير الكلمة fold وتعني يطوي، مثلا يلف أو يطوي الملابس يسموه fold، تمام. الفعل الماضي باع، لو نضيف حرف الاس sold وهو الفعل الماضي من كلمة sell يبيع الآن في المضارع، الماضي تبعها sold بالماضي يعني باع الشيء. طيب عكس اشترى. في عندنا كلمة قالب أو عفن، تمام. قالب يعني شيء مثلا أي شيء قالب أنت تحط فيه خرسانة أو تحط فيه مثلا شمع، يصير بعدين لما تفتح القالب يصير شيء متشكل جاهز لك. طيب والكلمة نفسها تعني عفن، العفن اللي يكون على الخبز لونه أخضر أو على الجدران. هذه الكلمة نفس المقطع لو تضيف أمامها حرف، هذا الحرف بيكون عليكم في التعليقات. كلمة سهلة ومهمة تعني قالب أو عفن. أتمنى تكونوا استفدتم. معكم الرحمن.